أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل لي بها قرارا وارزقني فيها رزقا حلالا. हरम पाक मक्कतुल मुकर्रमा हरम शरीफ के करीब रहते हुए भी इसके पास न जाने की वजह से चंद दुआएं मुलाजा फरमाइए। अल्लाहुम्मा इन्ना हाज़ल हरम हरमुका वल बलद बलदुका वल अम्न अम्नुका वल अब्द अब्दुका जितुका मिन बिलादिन बईदतिन बिज़ुनूबिन कसीरा व आमालिन सय्यतिन أسألك مسألة المضطرين إليك المشفقين من عذابك المشفقين من عذابك أن تستقبلني بماز عفوك وأن تدخلني فسي جنتك جنات النعيم. اللهم إن هذا حرمك وحرم رسولك فحرم لحمي ودمي وعزمي على النار. اللهم آمني من عذابك يوم تبعث عبادك. أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا أبدا. اللهم أنت السلام ومنك السلام فحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح لي أبواب رحمتك ومغفرتك وادخلني فيها. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ برب البيت من الكفر والفقر ومن عذاب القبر وضيق الصدر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم زد بيتك تشريفا وتكريما وتعظيما ومحابة ورفة وبرا. وزد يا رب من شرفه وكرمه وعظمه ممن حجه وأتمره تشريفا وتكريما وتعظيما ومحبة ورفة وبرا. بسم الله الله أكبر ولله الحمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إن هذا البيت بيتك والحرم حرمك والأمن أمنك والعبد عبدك وأنا عبدك وابن عبدك وهذا مقام العائذ بك من النار فحرم لحومنا وبشرتنا على النار.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان واجعلنا من الراشدين. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقني الجنة بغير حساب. اللهم إني أعوذ بك من الشك والشرك والشكاك والنفاق وسوء الأخلاق وسوء المنظر والمنقلب والمال في المال والأهل والولد. اللهم إني أسألك رداك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إني أعوذ بك من فتنة القبر وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم اجعله حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا صالحا مقبولا وتجارة لن تبور يا عالم ما في الصدور. أخرجني يا الله من الظلمات إلى النور. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. رب كنيني بما رزقتني وبارك لي فيما آتيتني واخلف على كل غائبة لي منك بخير. اللهم أذلني تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك ولا باقي إلا وجهك. واسقني من حوض نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنية مرية لا نزمع بعدها أبدا. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك الجنة ونعيمها وما يقربني إليها من قول أو فعل أو عمل وأعوذ بك من النار وما يقربني إليها من قول أو فعل أو عمل. اللهم إن لك علي حقوقا كثيرة فيما بيني وبينك وحقوقا كثيرة فيما بيني وبين خلقك. اللهم ما كان لك منها فاغفره لي وما كان لخلقك فتحمله عني واغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا واسع المغفرة. اللهم إن بيتك عظيم ووجهك كريم وأنت يا الله حليم كريم عظيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إني أسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نسوها وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. رب زدني علما والحقني بالصالحين. اللهم يا رب البيت العتيق ركابنا وركاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأولادنا وأزواجنا من النار يا ذا الجود والكرم والفضل والمن والعطاء والإحسان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إني عبدك وابن عبدك واقف تحت بابك ملتزم بآتابك متزلل بين يدك أرجو رحمتك واخشى عذابك يا قديم الإحسان. اللهم إني أسألك أن ترفع ذكري وتدع وزري وتصلح أمري وتطهر قلبي وتنور لي في قبري وتغفر لي ذنبي وأسألك الدرجات الأولى من الجنة. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا
وشفاء من كل داء. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي، وتعلم حاجتي فاتي سولي، وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي. اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت لي. اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت لي رضا منك بما قسمت لي. أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما والحقني بالصالحين، والحقني بالصالحين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها، فيسر أمورنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم توفنا مسلمين وأحيينا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أسألك من خير ما سألك به عبادك الصالحون، وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبادك الصالحون. اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة وشوق إلى اللقاء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالقلب، اللهم نور بالعلم قلبي، واستعمل بطاعتك بدني، وخلص من الفتن سري، واشغل بالاعتبار فكري، وقني شر وساوس الشيطان، وأجرني منه يا رحمن حتى لا يكون له ولي سلطان. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله العظيم وبحمده الكريم بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبح ليلا طويلا. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده، لا شيء قبله ولا بعده، يحيي ويميت وهو حي دائما لا يموت ولا يفوت أبدا، بيده الخير وإليه المصير وهو على كل شيء قدير. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم، إنك تعلم ما لا نعلم، إنك أنت الله العز الأكرم. ربنا نجنا من النار سالمين غانمين فرحين مستبشرين مع عبادك الصالحين، مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. لا إله إلا الله حقا لا إله إلا الله، تعبدا وركا لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا
إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله الواحد الفرد الصمد، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. اللهم إنك قلت في كتابك المنزل: أدعوني يستجب لكم. دعوناك ربنا فاغفر لنا كما أمرتنا إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم إنك تعلم ما لا نعلم إنك أنت العز الأكرم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ربنا أتمم نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك الخير كله آجله وآجله واستغفرك لذنبي وأسألك رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم إنك تعلم ما لا نعلم إنك أنت العز الأكرم. رب زدني علما ولا تزغ قلبي بعد إذ هديتني وهب لي من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم عافني في سمعي وبصري لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم إني أسألك من خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم واستغفرك من كل ما تعلم إنك أنت علام الغيوب. لا إله إلا الله لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم إني أسألك كما هديتني للإسلام ألا تنزعه مني حتى تتوفاني وأنا مسلم. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي السمع نورا وفي بصر نورا اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأعوذ بك من شر وساوس الصدر وشتات الأمر وفتنة القبر. اللهم إني أعوذ بك من شر ما يلج في الليل وشر ما يلج في النهار وشر ما تحب به الرياح يا أرحم الراحمين. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك يا الله. سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك يا الله. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم إنك تعلم ما لا نعلم إنك أنت الله العز الأكرم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحانك ما شكرناك حق شكرك يا الله. سبحانك ما أعلى شأنك يا الله. اللهم حبب إلي الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم إنك تعلم ما لا نعلم إنك أنت الله العز الأكرم. اللهم كني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم كني إذا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم أهدني بالهدى ونكني بالتقوى واغفر لي في الآخرة والأولى. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك.
اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يخول ولا يزول أبدا. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا وفي لساني نورا وعن يميني نورا ومن فوق نورا واجعل في نفسي نورا وأزم لي نورا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لك الحمد كالذي نكون وخيرا مما نكون. اللهم إني أسألك رداك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار وما يقربني إليها من قول أو فعل أو عمل. اللهم بنورك اهتدينا وبفضلك استغنينا وفي كنفك وإنعامك وعطائك وإحسانك أصبحنا وأمسينا. أنت الأول فلا قبلك شيء والآخر فلا بعدك شيء والظاهر فلا شيء فوقك والباطن فلا شيء دونك. نعوذ بك من الفلس والكسل وعذاب القبر وفتنة الغنى ونسألك الفوز بالجنة. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم إنك تعلم ما لا نعلم إنك أنت الله العز الأكرم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. اللهم حبب إلي الإيمان وزينه في قلبي وكره إلي الكفر والفسوق والعصيان واجعلني من الراشدين. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم إنك تعلم ما لا نعلم إنك أنت الله العز الأكرم. إنك أنت الله العز الأكرم. اللهم اختم بالخيرات آجالنا وحقق بفضلك أعمالنا وسهل لبلوغ رداك سبلنا وحسن في جميع الأحوال آمالنا. يا منقذ الغرق يا منجي الحلقة يا شاهد كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا منتهى كل شكوى يا قديم الإحسان يا دائم المعروف يا من لا غنى بشيء عنه ولا بد لكل شيء منه. يا من رزق كل شيء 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 عليه ومصير كل شيء إليه. اللهم إني عايز بك من شر ما آتيتنا ومن شر ما منعتنا. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. رب يسر ولا تؤسر رب أتمم بالخير. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا ولا طاعتك وشكرك أعنا ولا غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جميعا توفنا وأنت راض عنا. اللهم ارحمني بترك المعاصي أبدا ما أبقيتني وارحمني أن أتكلف ما لا يعنيني وارزقني حسن النظر فيما يرضيك عني يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.